راهم يروجوا العهده الثانية وتحيا تبون. مرخص والله الا مرخص، اقسم بالله العلي العظيم. ايه جماعة طوطو هذوك جماعة فرنسا، شكون هذو اللي يروجوا العهده الثانية؟ ما فهمتش هذاك طوطو هذاك هو وخوه علاه ولاو لحاسين يعني، ما فهمتش انا والله ما فهمت يعني الحيس لهالدرجة هذه، ما فهمتش علاش خالصين عليها ولا. والله تبقى حاير على بالك. يعني شوف اللي راهو يروج للعهده الثانية يجاوبني جواب، اطلع اللي راهو مع العهده الثانية حاب يطلع والله غير مرحبا به، اطلع برك سقسيك سؤال فقط. 500 مليار دولار واش دار بها تبون؟ 500 مليار دولار اللي صرفها بوتفليقه في 12 ولا 13 سنة، تبون صرفها في 4 سنين، 4 سنين 500 مليار دولار. مشروع واحد ما طلقوش، مشروع واحد لم يطلقه تبون. هذا العهده الثانية واش يدير؟ ما فهمتش. for what يروح العهده الثانية for what. واش هو الانجاز اللي قدمه يستاهل عليه عهده ثانية؟ هذا هو السؤال اللي لازم تطرحوه على العباد هذوم. قال لك رجع كرامة الشعب. هذه دائما على بالك دائما جماعة تبون يعاودوا الكلمة هذه، يقول لك الحمد لله رجع اسم الجزائر وكرامته. اسم الجزائر هذاك imaginez جات الجزائر مثلا هي اللي راهي دير في المفاوضات مع الامريكان ومع فرنسا على واش راهو يحدث في غزة. imaginez هكذا الجزائر راهي دير مفاوضات وبلينكن وبايدن، بايدن يجي يزورنا وكذا، وحنايا حنا الرؤساء اللي يجوا يزورونا باينين شغل. ماكرون فرنسا لانها تعتبر الجزائر المقاطعة يعني تابعه ليها، واردوغان كذلك يجي يطمن على المصروف نتاعو وحقه في الكعكه، لانه يعتبر كذلك نفسه انه امبراطور الدولة العثمانية وحقهم في الجزائر ثانية كذلك من الثروات ومن بحكم انهم يعني كانوا حاكمين في الجزائر سابقا. وخلاص عندنا زوج رؤساء اللي يجوا يزوروا الجزائر. اعطيني كاش دولة واحدة اخرى احنا تعرفناها ولا يجوا يزورونا ولا. رغم ذلك ميزانية رئاسة الجمهورية اكثر من ميزانية الاليزي. كاين عباد يكذبوك، كاين عباد كي تقول لهم هكذا ما يصدقش، يقول كيفاه اليزي الرئاسة الفرنسية الميزانية نتاعها اقل من ميزانية رئاسة الجمهورية الجزائرية، رغم انه ماكرون البرنامج نتاعو chargé بزاف ورؤساء دول العالم كاع يهبطوا في فرنسا برنامج مكثف مستشارين كذا. من ميزانية رئاسة الجمهورية الفرنسية الإليزي 103 مليون دولار، 103 مليون دولار. زادوا العام الماضي طلعوها ل 112 مليون دولار، تخلطت في الصحف، قال لك رئاسة الجمهورية سرقوا في دراهم وكذا. منا رئاسة الجمهورية الجزائرية ميزانية نتاعها 533 مليون دولار. جوجل اكتب الجريدة الرسمية، الجريدة الرسمية تخرج لك الجريدة الرسمية تاع الجزائر، الجريدة الرسمية شوف الميزانيات، شوف ميزانية رئاسة الجمهورية الجزائرية شحال. يعني تبون في 4 سنين شحال راهو صارف على رئاسة الجمهورية؟ 2 مليار دولار. رب العالي 2 مليار دولار، 2 مليار دولار. سيد عامين وهو مريض، عامين الاولين كان مريض يعني رجله مقطوعة في الالمان يداوي كذا منا، تسمى ما كانش نشاط في رئاسة الجمهورية، ما كان حتى نشاط. الميزانية تاع رئاسة الجمهورية واش وين تروح؟ تروح في النشاطات، تروح في شوف الميزانية والله يا خوتي نقولها لكم، شوف روح الميزانية تاع دولة اوروبية، شوف الميزانية تاعها في الجريدة الرسمية، شوف كيفاش تقسم، كيفاش تقسم، وروح شوف ميزانية الجزائر كيفاش تقسم، تفهم ما معنى العبث، العبث بأتم معنى الكلمة، العبث، العبث. على بالك normalement la police تاع الجزائر، la police normalement الشرطة الجزائرية، الشرطة الجزائرية على بالك normalement منين يخلصوا المداخل تاعهم؟ من واش؟ من البروسيات فقط اللي راهم يديروهم المواطنين. الجزائر يعني كل ولاية كل ولاية عندها 100 مليون ولا procès يوميا، وال taxe تاع الضرائب اللي يدوم من المرتب تاع المواطن. 8 مليار دولار، هذه 8 مليار دولار تاع الواش. نسقسيك سؤال خويا العزيز، والله غير سؤال دوك تفكرت هو، يرحم بابك، هذه يقولها لجماعة تحيا عمي تبون، تحيا عمي تبون عهده ثانية ومنا يا ولاد فرنسا، يا اعداء الوطن، يا ولاد فرنسا. surtout يعني حيرني كي يقول لي واحد انت يا وليد فرنسا، انتم ولاد فرنسا. خوتي، كي ذكرت الشرطة الجزائرية تفكرت واحد الصفقة قيمتها 38 ألف سيارة بيجو لمد العتاد تاع الاسطول الشرطه. احنا من وقتها la police تاعنا يستعملوا بيجو؟ بيناتنا وقت بوتفليقه وقبل منا كنا نستعملوا مرسيدس، نستعملوا واش يقولوا له الفيتو، نستعملوا البولو، نستعملوا الفولكس فاجن الالمان، ما كناش نستعملوا بيجو حنايا. انا normalement الا مانيش غلط، الشرطة الجزائرية عمري ما شفتهم في سيارة بيجو، نشوفهم في سكودا ولا بولو ولا الفولكس فاجن ولا المرسيدس، ولا راني غلط؟ تبون علاش يدير، علاه ينقذ شركة بيجو 38 ألف سيارة؟ الرب العالي، 38 ألف سيارة خوتي، شحال طيح بالدولار؟ شحال؟ أهل الاختصاص يكتبوا لي، لا راك مهدي، مهدي لا راك هنا خويا، اكتب لنا شحال طيح 38 ألف سيارة بيجو بدراهم بالدولار، شحال طيح à peu près هكذاك؟ شحال طيح؟ شحال يا خونا مهدي à peu près هكذاك؟ كتبوا لنا خوتنا à peu près. تتشري عليه 38 ألف سيارة، 38 ألف سيارة، وتخلصوا direct cash، وهو ما عندوش استثمار في الجزائر. تمول الشرطة الجزائرية ب 38 ألف سيارة قابلة للزيادة. خلاص راك سنيت مع عقد تولي تستعمل سيارات بيجو. الشرطة الجزائرية تسني معاه عقد بهذه الضخامة هذه، وزيد معاه مع فرنسا، وهو ما عنده حتى استثمار ليك في الجزائر.